اول شيء رح اعطيك دواء ليسقط الحرارة. okay. وهيدا دواء ليروح وجع الراس ووجع الجسم. okay. وهيدا الدواء فيتامين لتقدر توقف على اجريها. okay. وهيدا دواء ليروح ضيق النفس. okay. وهيدا الدواء ليرجع صوتها ويصير فيها تحكي. ايه. ميرسي حكيم، تفضل.